فرجيكي البيت العمر بيت المنتظر كمان. هذا البيت رايح كله. الحمد لله عدد خلقه وزنة عرشه، الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، الحمد لله ملء السماوات وملء الأراضين وملء ما شئت من شيء بعد، الحمد لله حمدا لا يحصى. 15 سنة غياب، شو ممكن يصير بالبيت بعد كل هالوقت؟ اليوم الجولة غير شكل وبنفس الوقت فيها غصة وحنين. تخيلوا شعوركم يا صبايا وانتوا رايحين تشوفوا مكان انترك 15 سنة. اليوم بإذن الله تعالى رح أخدكم معي بجولة لبيت زوجي يلي أكيد هلأ صار بيتنا كلياتنا، يلي أنا نفسي أول مرة بحياتي رح شوفه. رح نكتشف مع بعض شو مخبي هذا البيت، وأكيد رح نمر بكمان منطقة حرستا وعربين لنشوف فيها بيتين ونحكي تفاصيل تانية. ليش ما منرمم بيتنا المتضرر ومنعيش فيه؟ كل هالأمور رح نتشاركها مع بعض. مثلا تعالوا نشوف هلا أول شي هاي الجنينة فيها ألعاب بنقعد فيها. تمام يلا. هون نحسنها للكثير بس ما في العاب. لا بلا بس هيك يا طالع طلعي قدامك هيك تحت الألعاب يا ماما. شوي بس. واحد اثنين ثلاثة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يا هلا وكل الغلا بأحلى صبايا بالدنيا كلها. كيفكم؟ طمنوني عنكم إن شاء الله يا رب تكونوا بألف خير. شو أخباركم صبايا؟ والله اشتقت لكم كتير كتير. كوميات الله يسعدكم يا رب. اليوم حبيت هيك اطلع يعني مشوار لطيف وخفيف على الجنينة انا والولاد. سبحان الله هيك مشان يعني نكسب طاقة والواحد يتنشط ويغير جو. فهي الحديقة صايرة بمنطقة الميسات، اسمها حديقة ابن نور. هلا انا حطيتك ستوري على الانستا وما شاء الله اغلب الصبايا اللي عم تتابعني هنيك حذرت انه هي حديقة ابن نور، يعني هيك حلوة وخرج قاعدة فيها شوية العاب للاطفال اللي هيك بينبسطوا وبيغيروا جو. تعرفي انه هاي كنت اتسلق عليها مشان الطول؟ لا كنت هون هيك حط ايدي. وبما انه انا بالجنينة تذكرت سؤال وحبيت دردشه انا وياكم. في كتير منكم الله يسعدكم بما انه كنت عم دور على البيوت وعم دور من منطقة لمنطقة لاحظتوا انه ما في جناين وحدائق كتير هي للاطفال. هلا شوفوا يا غوالي، كلياتنا بنعرف انه بلدنا طالعة من الحرب وظروف جدا صعبة. الحقيقة اكيد بكل منطقة في جنينة على فكرة اللي رحت عليها، بس لسه مو مخدمة مثل ما نحن بنطمح. وبتعرفوا يعني طموحنا أكيد ما له حدود، يعني أرضية بتاخد العقل وألعاب حلوة ومرتبة وهيك. لكن الحمد لله مع حركة الأعمار والتعافي والاهتمام يلي عم تصير هلأ أنا متأكدة وبإذن الله تعالى رح نشوف حدائق بتاخد العقل لأولادنا. بهالمناسبة حابة أسألكم سؤال وبتمنى تكتبولي آرائكم بالتعليقات، إنه أنتم من الناس يلي بتشوفوا وجود الجنينة يعني هيك شيء أساسي وضروري جدا لتربية ونشاط الأطفال وتفريغ طاقتهم، ولا لا بيعتبروا الجنينة في منكم شيء ثانوي وممكن تستغنوا عنه؟ ولا طالعين على منطقة حرستا مشان نشوف بيت هنيك. طبعا إننا تقريبا شيء 5 دقايق 10 دقايق طالعين من البيت. هي طبعا تقريبا بعيدة شيء 7-8 كيلو يعني بالسيارة بدها شي ربع ساعة. نحن طالعين مشان نشوف بيتين بحرستا وعربين لأنه رحلة البحث عن البيت لسه مستمرين فيها، فحبيت شارككم هالتفاصيل الحلوة اللي شفتها ما شاء الله بياخدوا العقل ونحن كتير عجبونا. رح أحكي لكم هلأ عن الإيجابيات اللي شفناها وكتير تفاصيل تانية. حبيت شارككم الإعمار والكسوات الجديدة اللي عم تصير بهاي المناطق، وبنفس الوقت ممكن هاي التفاصيل تفيد كتير من الصبايا مغتربين حابين ينزلوا ويستقروا بالبلد. هدول غرفتين، يمين يسار، وغرفة البين. هلا ما شاء الله تبارك الرحمن. أول بيت شفناه كتير حلو كبير مثل ما شايفين، صالونه هيك كبير صاير قطعتين، يعني أول قطعة هيك طوالية والتانية ممكن تصير أوضة فيما بعد. هو 4 أوض
وصالون كبير هذا اللي شفتوه هلا مساحته ما شاء الله بتاخد العقل، وحلاوته انه صاير دغري على استراد، يعني حرسته جدا قريب. كمان انه طابق عالي، فما شاء الله هيك بيجي يعني مهوي، اتجاهاته كتير حلوة، اخذ البيت زاوية. انا بحب يا صبايا وقت ما بيكون البيت اخذ زاوية تبقى هيك اطلالته يعني حلوة، وفي جهة منه مثل ما شايفين هلا مكشوفة. هلا عم لاحظ باغلب الكسوات الجديدة المنافع انتو اكبر قدر عم يكون الوانها هيك اسود، عم يتدخل له ممكن اللون البيجي، فهي الالوان عم حبها صراحة حلوة. هلا ما شاء الله هذا يعني حمامه هيك واسع وكبير، كان بس ناقص بكدوش. بس الابواب تبع المنافع انتو شو رايكم فيها؟ يعني عم بفضل انه هيك تكون سادة، يعني ما لها هيك لها حركة وزغرفة. وما شاء الله هذا المطبخ وعن جد بياخد العقل، مساحة وكسوة ولون. اللون هيك مميز، ومثل ما قلت لكم هلا كتير دارج الاسود، خصوصيا انه عم يتدخل له كمان هيك اللون الاصفر، يعني هيك الاضاءة عفوا الصفرة. فشو رايكم؟ عن جد انا كتير عم حب هي الموديلات. هلا احنا ما صار نصيب لهذا البيت سبحان الله لاسباب، حابة احكي لكم الايجابيات والسلبيات اللي شفتها، لانه الله يسعدكم انتم دائما صرتوا تعرفوني انه انا صريحة معكم. هلا بغض النظر عن الاسباب يلي نحن اعترضنا يعني عليها، ممكن احكي لكم اياها هلا تكون هي الاسباب بالنسبة لغيري جدا عادية، فهي بترجع حسب كل انسان واولويته. هلا البيت من جوا تبارك الرحمن، ككسوة كمساحة، انه 4 اوض وصالون كبير، ما عليه حكي بنوب بوجهة نظري، حلو كتير. وحتى على فكرة لبعدين مناسب لعائلة كبيرة، او ممكن الواحد يقسمه لبيتين، لانه اول ما نفوت من باب الصالة، هلا انا ما انتبهت يعني للأوضة يلي بتيجي مواجهة الأوضة هيك الأولانية يلي صورت لكم إياها، بيجي معاها كمان هيك حمام انتو أكبر قدر، يعني جاية مثل أوضة النوم وحمامة جنبها. فالمهم هيك كتير ممتاز. هلا أول شي سعره 90,000، فممكن الواحد بهيك منطقة يلاقي بيت أرخص من هيك، وممكن لا. انتوا اكتبوا لي بالتعليقات شو رايكم. انا على هوا ما شفت هيك نظرتي انه ممكن الواحد يلاقي ارخص. تاني شغلة، هلا هو طابق عالي ما شاء الله، عقد مو شرح وحلو بياخد العقل. ومثل ما بتعرفوا انه اطلالة الطابق العالي مو مثل الواطي، بس الاسانسير مو شغال فيه، فاللي عنده مشكلة صحية ممكن يضايقوا هذا الموضوع. وشغلة أخيرة إنه على الأسطوح ما بيتركب غير قاعدة للوحين طاقة شمسية. هلا كلياتنا بنعرف إنه بسوريا الطاقة الشمسية صارت جدا مهمة، فإذا الشخص يعني بده يركب أكتر من كم لوح مشان إذا حابب يشغل يعني أدواته الكهربائية بالبيت ما في مجال. فأنتوا شو رأيكم فيه؟ يعني بتمنى تشاركوني هيك رأيكم بالكسوة اللي شفتوها بسعره بهيك منطقة للصبايا كمان الموجودين بسوريا. يا عيني يا عيني، شوفوا لي هالبيت شو حلو، حتى الكسوة فيه بتاخد العقل. شو رأيكم بهالسبوتات اللي بالسقف والتريا كمان يلي على الطراز الحديث؟ ما شاء الله هذا البيت اللي بأربين كمان كتير حلو، أرضيته حلوة مرتبة، هيك الكسوة فيه يعني رايقة، حسيتها ما معجقة بنفس الوقت هيك جديدة وحديثة. شو رأيكم يعني انتو بالتفاصيل يلي عم تشوفوها، لدرجة حتى يعني هيك كبسات الكهرباء هي اللي بالحيط حبيت هيك لون اسود. الالوان فيه ما شاء الله كتير رايقه. هلا هذا البيت طابق ثالث، هو ما اتذكر اوضتين وصالون، حتى ما شاء الله المطبخ هيك حبيته، يعني مساحته واسعه، الشباك هيك يعني الاطلاله فيه ما في مواجهه هيك بنايه. الامريكي تبع المطبخ او بنسميها الخراستين، يمكن بسموها الهاي كلوس، يعني كلها هيك جديدة. هلا هذا البيت بمنطقة عربين، هيك مساحته اوضتين وصالون، وما شاء الله كسوته سوبر ديلوكس، سعره 75,000.
هلا أنا يا صبايا هوا فتلتي بمنطقة عربين، رحت على سقبة، رحت على حموريا، رحت على عين ترمى. أغلب البيوت اللي هيك مساحتها هيك بتبلش أسعارها. ممكن يلاقي الواحد أرخص، بس هاي بتعود على حسب ممكن كسوة البيت، منطقة البيت، اتجاهات البيت وإلى آخره. بس أغلب اللي شفتهم للأمانة هيك. هلأ البيوت ما شاء الله اللي مساحتها أكبر من هيك أغلبها رايحة. وفي نقطة كتير مهمة حبيت أحكي لكم إياها. هلأ مثلا بخصوص حركة الإعمار والعمار والبنايات الجديدة، هلأ تبارك الرحمن بمنطقة عربين وحرستا وعين ترمى، يعني لدرجة يا صبايا كل جمعة والتانية وقت ما أروح بلاقي في تجديد بالأبنية، في بنايات عم تطلع جديدة، يعني حركة بتاخد لعل. حتى لدرجة على فكرة إنه محلات يعني كل يوم والتاني وقت ما بنروح بنلاقي محل فاتح جديد، الله يبارك لهم يا رب جميعا. هلأ البيت اللي بحرستا البناء ماله جديد. حبيت يعني أعطيكم فكرة عن هاي المواضيع. البناء عم يجددوه من برا ومن جوا وحتى البيوت. هلا هذا البيت اللي بعربين عقد ماله حلو من جوا وبياخد العقل، عقد ما سبحان الله البناية الأساسية جدا قديمة، يعني قديمة بشكل لدرجة يا صبايا إنه حسينا أنا وزوجي يعني شويتانة رح تهر لا قدر الله لا قدر الله. فحتى الزلمة شو عامل محجر بس مكان بيته من برا. فهي في شغلة يعني بالعمار، مشان هيك حبيت لكم عنها إنه مو كل البنايات طالعة سنة 2026، في منا جديد، في منا عم يتجدد، وفي منا البيوت بتلاقوها البناية من برا قديمة ومن جوا جديدة. يورجيكي البيت العمر بيت المنتظر كان ما شفته ولا زرته. حبايب قلبي بتمنى قبل ما نكمل الفيديو إذا لسه ما حطيتوا لي إعجابات من تحت ايديكم الحلوين فضلا وليس أمرا، بتمنى تحطوا لي كتير إعجابات، تشتركوا بالقناة وتفعلوا زر الجرس مشان يصلكم كل جديد مني أول بأول. بعرفكم ما عم تقصروا، ربي ما يحرمني منكم يا رب، بس ما بتصدقوا قديش هذا الشي بيدعمني وبيشجعني إني استمر. ربي ما يحرمني منكم يا رب. هلا أغلب كمان الصبايا عم تتابعني من الشاشة، فبتمنى كمان ما تنسوني من دعمكم. هذاك فوق منه طوبين مكسرين ساكن تحت من أول. شو بده يساوي؟ بده يعمر بيته ويقعد يلتزم. وهون كمان في، بس هاي البناية ما فيها شي، مو صاير لها شي الحمد لله. نحن اللي ورا هاي البناية أفاقها تمام. هذا الديك لو سكنت بالبيت كان جاري كل يوم بيصحيني. يلا عنده يصابوا لأنه المفروض يكونوا مبلط هيك لحد هون يصابوا. هذا الباب يركبه عمو صح؟ عشان ما حدا يفوت. لا هذا مو لأنه هذا بالجامعة. هذا الباب عشان ما حدا يفوت ويعمر ويقعد. لا عايز أسانسير. الله كريم. الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا به. الحمد لله على السراء والضراء. لأول مرة يا صبايا فوت على بيتي اللي تركه زوجي من 15 سنة. مع الأسف رب العالمين ما كتب لي إني شوفه على أرض الواقع وهو ما فيه شيء. كنت بس هيك شوفه يعني من الصور. الحمد لله على كل حال. هو منطقته بعين ترمى عند أسفل الخير. هاي المنطقة ما شاء الله كانت قبل القصف والدمار كتير حلوة سكنية. كان في مول اسمه أسواق الخير، يعني كان هيك مرتب وحلو على وقتها. كانت المنطقة ما شاء الله كتير هيك مخدمة ومشغلة. الله يعوضنا يا رب خير ويعوضكم ويعوض كل إنسان راح بيته
وانقصف بسوريا. خير يا رب. هيك كمان ايه هذا الجهل صار يعرف. قديش الإنسان بيكون غاصص وقت ما بيرجع على بلده وبيشوف بيته بهذا الشكل. الله بيعلم يا صبايا كمية الغصة وحرقة القلب وقت ما فت على البيت، ويعني هيك شفته بهذا الشكل كأني أنا بالعكس يعني كنت عايشة فيه وإلي ذكريات فيه. بتصدقوا عم بتطلع بزوجي كنت لك والله أول ما فتت ما أحسنت إني فورا صور. هو عم يشرح لي، هو زاره يعني قبل البيت وقت ما نزل زيارة على سوريا، فهو عم يشرح لي إنه هون كانت أوضة الأولاد وكذا وشو ناوي كان يعمل، وأنا ينحرق قلبي بزيادة وأبكي بزيادة. الله لا يسامح ولا يبارك للي كان السبب. شو بده الواحد يحكي قديش نحن السوريين تعبنا، مرت علينا أيام تعبنا فيها. الحمد لله على كل حال. كتير من الأهالي طلعوا من بيوتها علي وما فيها شي بيوتها وما عفشة وبتاخد العقل، ورجعت شافتها بهذا الشكل، وفي منها مدمرة كمان. فالبيت هو أوضتين وصالون، هي أوضة وفي أوضة جوا، والصالون مثل ما شفتوا مطبخ ومنافع، يعني مساحته الحمد لله متوسطة. هلأ زوجي كان طبعا فرشه كله ومجهزه كله من مجاميعه، بس كانت بقيانة يعني أوضة النوم، بس مع الأسف بعد ما طلعوا من منطقة عين ترمى وبلش القصف يعني عليها فانسرق كل شي منها. لك حتى تصوروا الفياش تبع الكهرباء اللي بقلب الحيطان سارقينه، الله لا يسامحهم. حرام كله حارق. هلا ليش يا صبايا ما منظبط البيت وبنقعد فيه؟ بالبداية طبعا في كلام بقلبي يعني حابة لكم اياه، بس اول شيء هلا مثل ما شفتوا البيت بده شغل ومتضرر بشكل منيح. هلا الحمد لله بفضل من رب العالمين وكرمه البناية يعني مالها كلياتها مقصوفة، وهذا كرم من عند رب العالمين. يعني صح البيت بده شغل، بس فيما بعد إذا زبطناه واشتغلنا فيه إن شاء الله بصير ما أحلى. ادعونا أنتو ويا رب هيك كل صبية بتدعي لي بالخير لها بالمثل يا رب. في قسم من البيت هيك حيط يعني كامل مهدود على بيت جاره لزوجي، فعم يقول لي زوجي انه لازم يكون موجود الجار لحتى يرجع يتزبط كل الاسطوح وكل يعني الطابق مشان انه نحسن نسكن فيه. وفي سبب تاني طبعا اهم انه هو طابق ثالث، ونحن الطوابق العالية ما بتناسب جوزي صحيا. وهلأ حاليا والله يعني حتى انه ما بده يعني زوجي يشتغل فيه ويساوي ويزبطه تاركينه على خير. هيك والله هذا السبب. والكلام حبايب قلبي اللي حابة احكي لكم اياه هلا بخصوص حتى شروة البيت وما بيت، انا بالنسبة لي كله نعمة الحمد لله. هلأ زوجي إذا بيقول لي بدنا نزبطه من قريب والبيت ونقعد ونسكن فيه، بقول له طبعا المهم إنه الحمد لله بيت نتقاوى فيه وصحتنا وعافيتنا بخير ونكون مبسوطين فيه، هذا الأهم. وشغلة إنه مثلا أنا عم نقي البيت وزبط معي وما زبط، مو لأنه نحنا ماسكين السلم بالعرض وماشيين وبدنا كل شي على هيك يعني مزاجنا. لا، قلت لكم من قبل حبايبي إنه دائما الإنسان يمكن يلاقي الشي مو كامل من جميع النواحي، وممكن بالعكس تماما. فوقت ما تتيسر معي شروة بيت أو ما يعجبنا فهو لخير لأنه رب العالمين دائما ما بيختار للإنسان إلا كل خير. نستنى جوزي لأنه راح يجيب لنا مندي. نروح هلا لعند مرتامو إن شاء الله. وبعد هالنهار الطويل والفتلة من بيت لبيت شو بده غدا مرتب، الله يديم نعم علينا يا رب. هلا نحنا بما انه الصبايا بنعرف هيك نزلت السوق احيانا بننزل بننقي تياب بتروح معانا 5-6 ساعات وبنرجع مخورين من الجوع، يا اما بناكل من السوق، صح ولا لا؟ فنحنا بما انه والله هيك مقضينا عم ننزل وعم ندور وكذا، فاحيانا بطبخ رغم انه المطبخ عندي جدا يعني على فكره ما بيساعدني وكتير بتعذب، يا اما والله هيك بنجيب يعني اكل. فحبينا والله نرجع نرتاح ونطلع بعدين لعند مرت عمي مشان نتغدى كلياتنا مع بعض. هاي انا حفظ حليب تكرم عينك. حتى اي نوع نستنى.
هي رز بحليب مع بالوزات بردقان. بعوضات بالدقاق. ايوه. عيني على البالوزة الشامية. اكتبوا لنا يا صبايا بالتعليقات إذا بتعملوها ولا لا. هي من تحت ايدين مرت عمي. شو يا زان؟ رز بحليب. رز بحليب طبقة؟ عملتيها مرت عمي برز؟ رز بحليب فوق منها بالوزة بردقان. وهلا موسمها هلا طيابتها لانه فوقها هي بتجي بعد ما يبرد الرز ايه. بحليب تكون طابختها هي بالنشا ايه ظريفة. بردقان وبحطها. يا عيني. وهي أكلات الحلا من الأكلات المحببة على قلبي خصوصيا بالصيفية لأنها خفيفة نظيفة وكمان بتبورد على القلب. الله يسلم إيديها مرت عمي كانت عاملة البالوزة الشامية. هي عبارة عن طبقة محلاية أو أحيانا بنحط لها رز حسب الرغبة. هلا كتير منكم الله يسعدكم كتبتوا لي إنه بدنا طريقة المحلاية، إن شاء الله قريبا بعمل لكم إياها. موجودة هي على القناة وحتى موجودة البالوزة على ما أعتقد يمكن عملتها، فإن شاء الله قريبا برجع بعملها بما إنه هلأ يعني هيك ظريفة باردة. وعلى جنب بعد ما بنكون مجهزين نرز بحليب أو المحلاية بقلب الزبادي هيك نصاص يعني بنعبي الزبدية، نكون عاصرين كيلين بردقان وحاطين له تقريبا شي معلقتين كبار نشا عشان يصير عندي مثل الصوص وسكر حسب الرغبة. بحركن على البارد بعدين على النار وبحطهم هيك فوق طبقة الحليب. طبعا طبقة الحليب لازم تكون باردة مشان هيك ما يختلطوا يعني مع بعض. بدخلهم على البراد بتصير عندي أطيب هيك بالوزة بتشهي القلب. قولي بتدر الحليب للمرضعة بس من دون مكسرة. لا مع المكسرات منيح بالله للمرضعة. طيبين حامضين على حلو. الخروف ولا زي هذا؟ محمد يا وش هالخير، محمد يا وش هالخير، محمد يا وش هالخير، محمد يا وش هالخير، وانت الغالي علينا. هذا الفيديو سبحان الله كان توقيت تنزيله قبل العيد، بس ما حبيت نزله حتى قبل بنهار نهارين مشان نضلنا هيك فرحانين ببهجة العيد وأجواءه الحلوة. جهزت البزر والفواكه. هون جوزي شو جايب لنا يا حضركم؟ معروك مشان هيك يعني جنب الشاي هلا اظراف طيبين. وهون حبيت اختم معكم الفيديو مثل ما بيقولوا هيك ختامها مسك مع سهرات العائلة كمان الحلوة. هالمرة يعني غيرنا يا صبايا عن القهوة وما قهوة. وهون بالنهار الثاني بالسهرة هذا قلنا بيت سيلفي وقالوا لنا انه جايين نسهر عندكم، فانا هيك جهزت اموري قبل وصولهم دغري يا صبايا، يعني بحيث سبحان الله هيك يعني اقعد مع الاهل والحباب اكثر وقت ممكن. فقعدنا والله هيك انبسطنا وكانت السهرة كتير حلوة، اشتهيت كل محب معنا. بدك الاسطوح اول شيء لانه الردم والهدم يعني اذا بتصلح تحت بده ينزل عليك المي، مو لعبه اللي بياخذ اللي بيكون بيته اخر شيء ومخصوص فوق بده يصلح. معلش تعالوا شيء ثاني طبعا مقطوع لعبه جديده. على هيك انا تفضل يا عمر. مقصر يسلمون. قبل ما اودعكم حبايب قلبي ويا احلى عيلة
وأغلى عيلة بالدنيا كلها، ربي ما يحرمني منكم يا رب. في شغلة كتير مهمة بدي استشيركم فيها، شو رأيكم بألوان الفيديو؟ هلا في صبايا كانت تقلي إنه الألوان أحيانا فاهية يعني فاتحة، بالرغم إنه أنا ما بستخدم أي فلاتر أو فتح مشان ما تروح من جودة الألوان وجودة الفيديو. فشو صار فيني مرة موقف إني أنا فتحت على فيديوهاتي من أكتر من كم جوال، فبالفعل في جوال طلع لون الفيديو فاتح، الجوالين التانيين لا، طلع مثل وقت ما أنا بصور وبصدر. فأنتوا شو رأيكم؟ بتمنى تشاركوني لأنه هذا الشي كتير مهم.